بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدي ومتابعي قناة تكنوتك للمعلوميات. النهاردة هنتكلم مع بعض عن التعديل على قالب سيو بلس المجاني. قالب سيو بلس أحدث إصدار. طبعا أنا كنت عملت فيديو قبل كده عن طريقة تحميل وتركيب قالب سيو بلس وتثبيته على المدونة، والنهاردة هنتكلم مع بعض عن التعديل عليه. طبعا دي المدونة التجريبية اللي احنا بنجرب عليها القوالب الجديدة. بنروح طبعا بداية على خانة التنسيق ونبدأ نشوف الإمكانيات. أنا اتكلمت قبل كده عن القالب ده، وفي إمكانيات جيدة جدا تعتبر زي إمكانيات القالب المدفوع بالنسبة لقوالب أخرى كتير. قالب جيد وسريع ومتميز ومقبول كمان في أدسنس، مفيش فيه مشكلة خالص. المدونة أنا عندي مدونة مقبولة بقالب مجاني عادي خالص. طيب، أول حاجة أنت أما بتيجي تركب القالب بيبقى طبعا مكتوب عليه سيو بلس، ده في رأس الصفحة. انت بتغير رأس الصفحة، بتعدل عليها، يا اما بتحمل صورة من عندك على الجهاز تناسب المكان، او بتكون في وصف المدونة واسم المدونة. لو ما كانش لسه القالب متعدل عليه بتلاقي مكتوب فيه سيو بلس في رأس الصفحة. انت بتغير من رأس الصفحة، بتكتب اسم المدونة او تحمل صورة وتخليها مثلا بدلا من العنوان والوصف يبقى رأس الصفحة صورة للمدونة الخاصة في بك، بس يبقى طبعا تشير الى المحتوى وكمان عليها اسم الايه، اسم المدونة. تمام، ده بالنسبة. وتعمل طبعا تفعيل الاداة وكمان التصغير الملائم عشان القالب يصغرها بحيث تناسب المكان اللي بتوضع فيه رأس الصفحة، وتعمل حفظ. تمام. بعد كده عندنا مواقع التواصل الاجتماعي. بتكون طبعا في الهيدر مواقع التواصل الاجتماعي، بتضيف مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بيك، الفيسبوك ورافة الصفحة الخاصة بيك، واليوتيوب لو عندك قناة يوتيوب ورابط القناة، وصفحة تويتر، ولو عندك برضو انستجرام او اي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي بتكتب اسمه وتضيف الرابط الخاص بيه وتعمل حفظ. طيب، القائمة الرئيسية دي بقى يا جماعة اللي هي فيها الصفحات او الاقسام اللي انت ضفتها. عندك كم قسم، بتجيب اسم القسم ورابط القسم وتضيفه هنا في الاقسام دي. طيب، بنضيفها ازاي؟ احنا الاول عندنا لو احنا هنعمل عرض للمدونة كده، ده عرض المدونة. هنجيب لكم ازاي بتجيب دي الاقسام هنا اهي في الشريط الجانبي. بتجيب رابط القسم، كليك يمين وتعمل نسخ لعنوان الرابط ده عشان تضيفه. يبقى القسم ده مثلا اسمه اخبار السيارات، تكتب اخبار السيارات وكليك يمين تعمل نسخ لعنوان الرابط وتروح تضيفه. هنا بقى ادي القائمة الرئيسية اهي، بتكتب اسم القسم ده والرابط تضيفه هنا وتعمل حفظ، وهكذا لحد ما تضيف كل الاقسام اللي عندك في القائمة الرئيسية عشان تظهر معاك فوق هنا كده. طيب، بالنسبة لي الصفحات الثابتة نفس الحكاية. لما تيجي تضيف الصفحات الثابتة في القائمة الرئيسية، ادي هنا خانة الصفحات اهي، برضو بتظهر عندك الصفحات كلها، تضيفها من نحن الاول القائمة الرئيسية ومن نحن. وتعالوا ممكن نمسحها مع بعض ونضيفها مع بعض تاني لو عايزين. لو احنا مسحنا هنا الصفحات اهي هنضيفها مع بعض تاني. تمام، هنا انا مسحت الصفحات، عايز اضيف الصفحات، بعمل اضافة عنصر جديد اهو، بيجيب لي الصفحات اللي عندك. الصفحة اللي عندك اول حاجة الصفحة الرئيسية، وده الرابط بتاعها هو اوتوماتيك بيضيفها لك. واضافة عنصر جديد، بعد كده عندك من نحن والرابط بتاعها اهو وتعمل حفظ. اضافة عنصر جديد، بعد كده اتفاقية الاستخدام وتعمل حفظ. يبقى انا عندي كده الصفحة الرئيسية ومن نحن واتفاقية الاستخدام، اضافة عنصر جديد، وبعد كده عندي اتصل بنا وحفظ. بعد كده عندي اضافة عنصر جديد، اخر حاجة معانا سياسة الخصوصية والرابط بينضاف اوتوماتيك وتعمل حفظ، وتعمل كله حفظ، وتيجي هنا تحت وتعمل ايه، حفظ. تمام، ده بالنسبة لمواقع التواصل والصفحات الثابتة ورأس الصفحة والقائمة الرئيسية. الآن بيديك ميزة اللي هي عدم تثبيت القائمة العلوية، عشان لما انت تيجي تحرك كده القائمة العلوية دي ما تبقاش ثابتة معاك، وبالتالي بتداري معاك الأقسام. طب تعال نجرب. لو احنا هنا كده عملنا على عدم تثبيت القائمة العلوية اهو، ايه اللي هيحصل؟ بس الأول نعمل حفظ. تمام، نرجع هنا بقى للمدونة ونعمل إعادة عرض ونشوف ايه التغيير اللي حصل. طبعا جاري الحفظ، تم الحفظ. هنعمل هنا اهوت
اعادة عرض للمدونة ونشوف ايه التغيير اللي هيحصل. خلي بالك بقى، شوف هنا القائمة هنا العلوية ثابتة معايا اهي، تمام. انا مش عايزها ثابتة معايا كده. طيب بعمل ايه؟ بقوم هنا عدم تثبيت القائمة العلوية، هنا بفعل الأداة دي واعمل ايه؟ واعمل حفظ. تمام. طيب دلوقتي بس عشان ده دومين فرعي فلذلك بتظهر في بعض الاعلانات، لان هو دومين فرعي من دومين اخر مفعل. وانا قلت لكم قبل كده، عملت حلقة عن الدومين الفرعي، ومجرد ما تعمل دومين فرعي بتلاقيه مقبول في ادسن اوتوماتيك، مقبول في ادسنس، وبتنزل عليه اعلانات اوتوماتيك لان الدومين الاساسي كان مقبول. عشان كده ظهر الاعلانات رغم ان انا مش ضايف اصلا شفرة ادسنس في المدونة. كلام حلو. ننزل بقى بعد كده عشان اقول لكم ان هو نفس امكانيات القالب المدفوع. هنا اعلان اسفل القائمة العلوية، طبعا انا مش مفعل الاداة. انت بتجيب شفرة الاعلان من ادسنس وتفعل الاداة وتعمل حفظ. بتجيب شفرة الاعلان منين؟ من هنا، من موقع الاعلانات في صفحة ادسنس الخاصة بيك، وتروح حسب الوحدة الاعلانية وتجيب تحصل على الرمز اهو. الحصول على الرمز بيديك الرمز، بس انا عايزك بقى لما تيجي تعمل الحصول على الرمز تبدأ تنسخ الرمز من هنا، من نسخ مقتطف الرمز، وتروح تضيفه. تمام. طيب ده بالنسبة للإعلان. أنا قلت أنا مش مفعل عليها الإعلانات عشان كده الأداة مش متفعلة. في عندي هنا نقطة مهمة خالص اللي هي رسائل المدونة الإلكترونية. النقطة دي مهمة خالص، نروح عليها كده. أول حاجة بتفعل لك ميزة اقرأ المزيد اللي هي ريد مور لما تكون أنت على المشاركة، ويقول لك اقرأ المزيد عشان تدخل على صفحة المشاركة نفسها. هنا إظهار المؤلف، اسم المؤلف أو عدم إظهاره ممكن تفعلها أو ما تفعلهاش. وتحديث وقت النشر مباشرة لأي مشاركة أنت بتنشرها، بيحدث وقت النشر، وبتظهر التعليقات إلى حد 5 تعليقات تزودها أو تنقصها. في عندنا طبعا خانة مهمة خالص اللي هي إيه؟ اللي هي عرض الاعلانات بين المشاركات. دي عرض اعلانات بين المشاركات ممكن تفعلها وممكن تلغيها. تمام. زي ما قلت لكم انا لاغي الاعلانات دلوقتي من على المدونة دي عشان ما يبقاش فيه مشاكل بس من تكرار عرض المدونة مع ادسنس، لان تكرار عرض المدونة من نفس الواي فاي وهي متفعل عليها اعلانات بيعمل عندك مشاكل، ممكن يجيب لك تقييد للاعلانات. هنا في القائمة الجانبية ممكن تضيف مواقع التواصل الاجتماعي، وممكن تضيف التسميات، وممكن تضيف اعلان. لو انت عايز هنا اضافة اداة بتروح هنا هل اعلان ادسنس لو عايز تضيف اعلان ادسنس، او تضيف برضو اعلان من HTML او جافا سكريبت، او تضيف حاجة مهمة خالص اللي هي المتابعون. المتابعون دي ممكن تكتب كده او المتابعون او تابع موقعنا، نغيرها كده نكتبها كده اهو، تابع موقعنا. تمام. ونعمل حفظ كده. الاداة كده هتظهر معايا اهي في القائمة الجانبية. نعمل حفظ وبعدين نعمل اعادة عرض للمدونة، هتلاقي خانة تابع موقعنا او متابعة الموقع موجودة. انا كتبتها تابع موقعنا. لما نعمل هنا مش ظاهرة هنا معايا اهي، هنا مفيش الا التسميات بس. هنعمل اعادة عرض للمدونة اهي، ظهرت معانا خانة تابع موقعنا، ولسه طبعا المدونة جديدة مفيش متابعين. كويس خالص. عندنا كمان في منطقة الاعلانات في حاجة اسمها اعلان اول موضوعها، ممكن تفعلها. نفس الحكاية بتجيب شفرة ادسنس وتفعل الاداة. انا قلت لكم ان انا مش مفعلها. نفس الحكاية اخر الموضوع ومنتصف الموضوع واعلان مقالات ذات صلة. يبقى انت هنا عندك 4 اعلانات في المشاركات، وكمان عندك اعلان اسفل القائمة العلوية، وطبعا غير اعلان القائمة الرئيسية. يبقى اذا الاعلانات كتير جدا، ما انتش هتحتاج اصلا اعلان اكتر من كده. وممكن تضيف اعلان هنا في القائمة الجانبية. لو اضافة اداة بتجيب ادسنس وتعمل برضو اعلان هنا. في هنا ميزة جميلة خالص اللي هي ميزة جدول التنقل، اللي هو بيديك ان انت ممكن تخلي لو المشاركة كبيرة ومقسمها انت لعنوان رئيسي. لو نفعل مثلا الميزة دي كده اهي، ونروح على اي مشاركة بس تكون المشاركة انت عامل فيها مجموعة من العناوين الرئيسية والفرعية والثانوية، فبيديك حاجة زي محتويات الموضوع او جدول المحتويات اللي هي موجودة في المقالات الكبيرة. دي طبعا شيء اوتوماتيك موجود في قالب سيو بلس. لو احنا هنا مثلا رحنا على المدونة دي، شوف هنا ده اسمه التنقل السريع. دي كل العناوين الرئيسية اللي انا حاططها في الايه في المدونة او في المشاركة. تمام. كويس خالص. عندنا ميزة اقرأ ايضا، تلاقي في وسط الموضوع
جايب لك كده يقول لك اقرأ ايضا زي دي كده بالظبط يا جماعة، يقول لك اقرأ ايضا، يجيب لك كمان مشاركات من اللي انت ايه قمت بمشاركتها. تمام. طيب خلاص نرجع بقى ل قالب سيو بلس تاني. يبقى احنا كده اتكلمنا عن ايه؟ اتكلمنا عن رأس الصفحة وشكل القائمة العلوية. القائمة الجانبية ممكن تعمل لها اخفاء او ظهور لما تيجي تقلب المدونة. هنا لو رحنا عرض كده، القائمة العلوية القائمة الجانبية دي ممكن تفضل تظهر معاك كده او تختفي. تمام. اوكي. طيب في هنا قلنا اتكلمنا عن تثبيت القائمة العلوية. تقريبا ديت اهم شيء في قالب سيو بلس المجاني. زي ما قلت لك هو قالب جميل جدا وسريع. في عندي حاجة اسمها مصمم المظاهر. مصمم المظاهر ده ممكن تغير فيه اللون الرئيسي اللي هو موجود في المشاركات، او لون الاقسام الرئيسية، او لون صفحات التواصل الاجتماعي من الاعدادات. عندنا ده اللون الرئيسي. وكمان ممكن تضيف من الاعدادات المتقدمة الالوان الخاصة بمواقع التواصل الاجتماعي او اللون الاساسي، اي لون من دول، او ممكن تختار لون خارجي مش من الموجودين دول وتعمل له اضافة. كويس خالص. دي كانت اهم التعديلات على قالب سيو بلس. اتمنى تكونوا استفدتوا. اشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.